السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا كيلك دوني على الفيلا ميطويان. شنو هي فيلا ميطويان؟ فيلا ميطويان هي الفيلا اللي عندها او بيان ان سول، هذا هو لو تيران، او بيان عندها ان سول مور ميطويان وهذا، وهذه هي لا كونستركسيون، او بيان عندها دو مور ميطويان. هذه اللي كتكون عندها ان سول مور ميطويان كتكون جات شوكه، كنقولوا ليها شوكه بالدارجه. هذه اللي جات في لو كوان هي اللي كتكون عندها ان سول مير ميطويان، واللي كتكون في الوسط هاد لي فيلا اللي كيكونوا كونتيك في الوسط كيكون عندهم دو مير ميطويان. دابا هذا هما لي فيلا عندها كتكون لا كونستركسيون هنا، هذه هي لا كونستركسيون، كيكون عندها الجردة هنا والجردة في لا فاساد اغيير والجردة في لا فاساد برينسيبال، وهنا كتكون لا كونستركسيون. هنا لا ميم شوز، كيكونوا دي فيلا كنسميهم دي فيلا ميطويان ا دو ميور ميطويان. هادو عندهم دو ميور، جوج تاع لي ميور ميطويان. هاد ليكزامبل اللي عندنا هنا راه كنت شرحته لكم وما كانش باين مزيان، عندها ان سول ميور ميطويان. غنشوفوا هنايا كما قلت لكم، غادي نعاودها لكم. دونك فيلا عندنا دو تيب، عندنا فيلا اللي عندها اللي كتكون جات في لو كوان، جات هي الاخرى، هي هذه بحال هكا كتجي هي الاخرى، عندها كيكونوا الفيلات حداها ولكن عندهم دو ميور ميطويان، كتكون عندهم جردة في لا فاساد اغيير وفي لا فاساد برينسيبال. هذه اللي كتجي في لو كوان تجي الاخرى، كيكون عندنا هنايا غو ولا بولفار ولا هنايا كتكون هاد الفيلا اللي جات في لو كوان كيكون عندها ان سول مير ميطويان. هو هاد ليكزامبل اللي عندنا هنايا عندها ان سول مير ميطويان. غنشوفوا دابا واحد كيلك دوني على الفيلا ميطويان. الفيلا ميطويان قال لك الفيلا ميطويان تي هابيتاسيون ايون 1 و 2 مير ميطويان. عندها اللي شرحت لكم دابا عندها ان ولا جوج تاع لي مير ميطويان avec là où les villas contiguës de manière à former un ensemble architectural cohérent de 3 villas au minimum حتى ل 8. كيكونوا ما بين 3 هنا في هاد الرونجي، كيكون ما بين 3 الفيلات حتى ل 8 الفيلات كونتيك، كيسموا دي فيلا كونتيك او ماكسيموم تل 8 او ماكسيموم. قال لك لا سوبرفيسي مينيمال ديال لو. دابا هذا كيتسمى، هذا كله كيتسمى اللو. اللو هي البقعه الارضيه ديال اللي غادي نحطوا فيها الفيلا. قال لك البقعه هاد لا سوبرفيسي مينيمال ديال، احنا كنهضروا دابا على الفيلا ميطويان، قال لك 200 متر كاري ولا ماكسيمال ديالها هي 360 متر كاري. هذا بالنسبه للفيلا ميطويان، حيت كاينه كل نوع ديال الفيلا وعندها دي دوني ديالها. دابا هنايا في troisièmement شنو كتبين لينا؟ قال لك لا لارجور مينيمال ديال لو اون بوردور دو لا فوا بوبليك اي دو 10 متر. دونك هنايا عندها الفيلا عندها لا لارجور ديالها، هاد لا لارجور ديالها قال لك المينيموم ديالها هو 10 متر، 10 متر لا لارجور ديال البقعه. هنايا كاين الطول ديالها وهنا كاين لا لارجور ديالها. قال لك اللي بوردور دو لا فوا بوبليك عنده كيكون كيطلع على الفوا بوبليك خاصو يكون المينيموم ديالو هو 10 متر. المينيموم ديالو يعني كيكون 10 اي بلس، ولكن هنا قال لك ما كينزلش على 10. هنايا غادي نشوفوا قال لك لو سي او اس نو دو با ديباسي ان دومي. هذا بالنسبه للفيلا ميطويان، لان بالنسبه للفيلا الاخرين انواع تاع الفيلا الاخرين ما عندهمش هذا لو سي او اس بهذا الشكل. قال لك لو سي او اس نو ديباس با ان دومي 50%، يعني 50 يعني النص ديال البقعه. يعني شنو هو الكوفيسيون دوكيباسيون دو سول؟ لو سي او اس هو الكوفيسيون. شنو هو السي او اس؟ لو سي او اس هو الكوفيسيون دوكيباسيون دي سول، يعني شحال غنستغلوا هذا البقعه شحال غنستغلوا فيها، شحال غنبنيو فيها هاد البقعه، شحال غنبنيو فيها. يعني غنبنيو فيها قال لك الماكسيموم، قال لك il ne doit pas dépasser الماكسيموم هو 50%، يعني النص ديال هاد البقعه. يعني ناخذ مثلا هاد البقعه فيها مثلا 200 متر كاري، ناخذ 100 متر كاري نبنيوها، يعني 50%. هذا بالنسبه للفيلا ميطويان هذا الماكسيموم ديالها، يعني ما دوا با ديباسي 50%.
نرجعوا لهذوك لي زاكس اللي كنا خدمنا بهم. قلنا هاد لي زاكس عندنا 3 في هاد لو سونس و3 في لاكس الاول، لاكس الثاني، لاكس الثالث، باش كنبداو لا كونسيبسيون. دونك هاد لي زاكس هبطوا هما نفسهم كيهبطوا حتى للسوسول. هذا هو السوسول. لي زاكس اللي خدمنا عليهم هما هادو 1 2 3، 1 2 3. هادو هما لي زاكس اللي تخدم عليهم، تخدمت عليهم لا كونسيبسيون، تحطوا لي بوطو وتخدمت عليهم لا كونسيبسيون. دونك كيما كنت شرحت لكم في السوسول عندنا هاد لا بارتي سميناها تيغ بلان، تي بي تيغ بلان. صافي دير ما كاينش السوسول هنا كاين عندنا النيفو طالع، ما كاينش السوسول. دونك ملي كتكون تي بي تيغ بلان صافي دير راه ديال الجرده الفوق، ما كاينش السوسول في هاد لا بارتي. هنا عاوتاني لا ميم شوز تيغ بلان، يعني ما كاينش السوسول. دونك هاد الدروج كتطلع من دابا في السوسول. كاين عندنا باركينغ هنايا ديال لي فواتور، راه كنت شرحت لكم، ما كانش باين شويه، كان الفيديو كان شويه مضبب ما باينش مزيان. دونك هنا سي لا رومب اللي كان فيها، كنت شرحت لكم الكانيفو هنايا. هنايا سي ستاسيونمون ديال الباركينغ ديال لي فواتور. وهنايا هاد الدروج منهم كنطلعوا باش كنطلعوا للغيت شوسي. دونك كيهبطونا للسوسول، لهاد السوسول. من الغيت شوسي نهبطوا للسوسول، ومن السوسول كنطلعوا للغيت شوسي. غنوريهم لكم في لاكوب من بعد، نوريهم لكم في الفاصاد. هنايا شنو كنلقاو في السوسول؟ كاين هاد الكلاكاج ديال ليسكاليي بقاتي كيما قلت لكم، هادو لي زاكس 1 2 3، لي زاكس 1 2 3. هنايا شوفوا، هنايا من لاكاج ديال ليسكاليي هي في بلاصتها، كطلعنا سميتو ليطاج وكتهبطنا للسوسول. هبطنا بها للسوسول، لقينا ديغاجمون هنايا، الريزيرف، سال دو جو هنايا، وكاينه هنا سال دو جو. هنا هادو اللي كنت شرحت لكم في واحد الفيديو لي سوبيرو. هاد لي سوبيرو اللي كيدخلوا لينا ليكليراج اي لا فونتيلاسيون. دونك لا دال ديال الريشوسي كتكون مهزوزه. انا غنوريها لكم في لاكوب. هنا لاكوب في الفاصاد باينه. دونك في الفاصاد انت تشوفوا الفاصاد، النيفو ديال لا دال التحتانيه ها هو، شفتوا؟ دونك لا دال شوف فين طالعه بلس 0.60. هنا طالعه بلس 0.60، هنا طالعه 0.0. هنا داروا لي سوبيرو لان النيفو ديال لو سول ديال التيغ ناتورال، لو سول ديال فين كاين لو سول اكستيريور عندنا موان 0.60. دونك هنايا موان 0.60 وبلس هي 120 عندنا هنايا. فاش دار هاد السوبيراي لي سوبيرو هنايا، وهنايا عندنا موان 60 و 00. دونك 60 سنتيمتر فين داروا هاد لي سوبيرو هنايا. هذا سي البروفيل ديال هاد لو كوتي. دونك الفاصاد اللي جات عندنا فاصاد اغيير، سي لا فاصاد اغيير اللي جات في هاد لو كوتي. دونك عندنا شنو كيبان لينا دوك الدروج اللي كيطلعوا لا تيراس. تنوريكم سميتو هاد الدروج اللي كيطلعوا هنا. هاد كاين درجات لان هاد النيفو ماشي بحال هاد النيفو، هنا موان 0.60 وهنا بلس 0.50. دونك كاين عندنا الدروج كيطلعوا لنا لهاد لا تيراس هنايا. اونسويت صافي هادشي اللي كاين عندنا. غنشوفوا هنايا بالنسبه، غنوريكم واحد شويه هنايا. نكمل لكم بعدا السوسول. صافي عندنا لي سال دي جو، عندنا لي سوبيرو، عندنا دو نيفو. هاد لي نيفو غادي يبانوا لينا في لاكوب، غنشوفوهم في لاكوب. شوفوا هنايا لا تيراس بلس 0.50 اللي وريتكم دابا. كاين دروج من لوطر كوتي اللي كيطلعونا لهاد لا تيراس. تحت من لا تيراس كاين قلنا باركينغ. هنايا شوفوا، هنايا هاد البلاصه فين كاين عندنا السيجور، وهذا البلاصه فين كاين عندنا صالون ماروكان. هنايا شو النيفو كاين دروج، هما هادو اللي وريتكم الدروج، هما هادو. هذا صالون ماروكان وهذا صالون اوروبيان فين كاين كوافور. دونك عندنا دروج باش كنلقاو هاد النيفو. هنايا الفوق في ليطاج عندنا ان سول نيفو، يعني ما كاينش عندنا درجات لان عندنا غير لي شومبر اكوشي. دونك غنحبس لكم حد هنا. في الفيديو الماجي نكمل لكم لا بارتي الثانيه. غادي نعاود لكم هنايا لو كوفيسيون دوكيباسيون دو سول. غادي نشوفوا واحد ليكزامبل.
هنايا عندنا مثلا فيلا البقعه ديالها فيها 300 متر كاري. قال لك الماكسيموم هنايا بالنسبه للفيلا ميطويان، الماكسيموم ديال السي او اس ديالها هو الكوفيسيون دوكيباسيون هو 50%. يعني شحال غنبني 50%. دونك 50% بالنسبه ل 300 هي 150. دونك 150 متر كاري هو البلافون. يعني خاصني ناخذ هنا 150 او موان 150 متر 150 اي موان ماشي بلوس. دونك حيت هذا هو البلافون 150 متر كاري بالنسبه لهاد لا سيرفاس 150 هو البلافون. دابا غادي نشوفو هنايا كما وريتكم. هنايا وريتكم لا سوبرفيسي ديال لو بالنسبه سي المينيمال ديال لو بالنسبه للفيلا ميطويه هو 200 والماكسيموم هي 360. شفنا بعض لي دوني لا لارجور ديال لو، لا لارجور يعني ديال لو حيت فيه لو فيه لارجور وفيه لونغور هو 10 متر. هنايا شفنا لو سي او اس يعني الكوفيسيون دوكيباسيون دو سول بالنسبه للفيلا ميطويان. دونك بقات لينا هاد لابارتي غادي نشرحها لكم في الفيديو الماجي، وهاد لابارتي نخليها وندوز لكم سميتو ندوز لكم نشرح لكم شويه هنايا كيفاش هاد لا كونسيبسيون. بالنسبه لهاد لا كونسيبسيون هاد الفيلا كانت ما بيناش في هذاك الفيديو اللي فات. هنايا شوفوا هاد لا كونسيبسيون دارت على 3 لي زاكس. كنحطوا لي زاكس بور فاسيليتي لا كونسيبسيون. هاد لي زاكس ديال لي بوطو عندنا 3 لي زاكس هنا وعندنا 3 لي زاكس هنا. هاد لي زاكس انو فاسيليت لي طرافو ديال لا كونسيبسيون. كتبدا كنحطوا لي بوطو، البوطو الاول ثاني ثالث. دونك ملي كنحط لي بوطو كتبدا كيبدا يبان ليا لا كونسيبسيون. دونك هنايا هما لي زاكس، لاكس الاول لاكس الثاني لاكس الثالث. هنايا في لو سونس الاخر ها هو لاكس الاول لاكس الثاني لاكس الثالث. هنا درنا لونطري من هنايا. كاين عندنا لا كويزين غروند كويزين حيت فيلا، في لوطر كوتي دارت لاكاج ديال لي زيسكاليي. دونك هاد لاكس هو ديال لي بوطو. هنايا كيكونوا غير لي كلوازون. دونك لا بارتي في لي زاكس كيكونوا لي بوطو وفي لا بارتي الاخرى درنا لي كلوازون. دونك هنايا هاد لي كلوازون دو سيباراسيون. دونك عندنا هنايا لاكاج ديال ليسكاليي، هنايا طواليت عاد باش واحد لونطري اللي كتدخل لينا للصالون ماروكان والصالون اوروبيان. عندنا دو نيفو كيما كنت شرحتها لكم. هنايا هنا نيفو 00 وهنا نيفو بلس 0.60 لان هاد النيفو طالع على هاد النيفو. هذا كتهب هنا نيفو 00. هنايا في الاكستيريور سي نيفو موان 0.60 وهنا بلس 0.50 لان كاينه درجات باش كنطلعوا لهاد لا طيراس 0.50. هنايا اشنو عندنا؟ كاين واحد الشوميني صالون كوانف فيه واحد الشوميني. غنجي هنايا نشوفوا ليطاج كنت ما شرحتش لكم، كنت ما شفتش معكم واحد لابارتي هنايا اللي هاد لابارتي اللي سميناها ابارتمون بارون. علاش سميناها ابارتمون بارون؟ لان كتدخل مع واحد الباب وكتلقى سال دو بان طواليت دريسينغ و اون غروند شومبر. دونك سميناها ابارتمون بارون. هنايا هاد لابارتي ما كتشرحتها لكم هو ديال سكايديوم. هذا سيتان سكايديوم. اشنو هاد سكايديوم؟ كيكون عنده واحد ليستيتيك زوين حيت كيدار في لي فيلا. كيدخل لينا ليكليراج بحال الضوايه، بحال الشكل تاع الضوايه. كيدخل لينا ليكليراج اي لا فونتيلاسيون. دونك هنايا لان هاد لابارتي كاين عندنا ميطويان ما كاينش عندنا، ما عندناش منين ندخلوا ليكليراج. دونك دايرين واحد سكايديوم كيعطي منظر شكل زوين لا كونستركسيون. و اون بليس دو سا كيدخل لينا ليكليراج اي لا فونتيلاسيون. هو طالع حتى لا تيراس. هو هذا سكايديوم كيتسمى سكايديوم. السميه لو نون ديالو سي ان سكايديوم. كيكون مغطي سا ديبو على لا ماتير باش على حساب ليستيتيك اللي باش دير. هنايا هذا سيتينغين ديال هذاك الشوميني اللي عندنا في الغيف شوسي. ها هي هنايا طالعه، ها هي هاد الشوميني عندها لاكين طالعه حتى لا تيراس.